اليوم غنشوف واحد الحاجه مهمه كنخدموها بالنسبه للاتيدي دو ان فونكسيون، دراسه ديال واحد الداله، هي لو دومين دو ديفينيسيون. هاد لو دومين دو ديفينيسيون غنشوفوا لا ديفينيسيون ديالها سي سامبل. كتكون عندنا واحد الفونكسيون، الوغ ندير واحد اكزومبل، اف دو اكس بسيطه بحال هكا، اف دو اكس ايكال واحد على اكس. صافي، هاد الفونكسيون هادي واحد على اكس، نقدروا هاد اكس هادي نعوضوها باي رقم بغينا الا الصفر. علاش؟ لان واحد على صفر ما كايناش في الرياضيات. صافي، ما كايناش في الرياضيات. يعني ان هاد الفونكسيون هادي، هاد اكس هادي، نقدروا نعوضوها باي رقم الا الزيرو. يعني ان الدومين ديفينيسيون باش نعرفها هادي هي ار وهي موان لانفيني حتى بلس لانفيني، يعني جميع الاعداد موان لانفيني حتى بلس لانفيني. نقدروا نعوضوها باي عدد الا الصفر. الا الصفر يعني كنديروا الا صفر ناقص هكا ونديروا الزيرو الا صفر. صافي، الا صفر هذا هو الدومين ديفينيسيون. يعني مجال فين معرفه فيها الداله، يعني هاد واحد على اكس معرفه في المجال كامل ار الا صفر. ما تعوضليش اكس بصفر لانها ما كايناش في الرياضيات. بحال اكزومبل اف دو اكس، اف دو اكس كتعطينا جي ديال اكس، اكزومبل ايكال جي ديال اكس. اشنو عندنا؟ كنعرفوا ان وسط الجذر، وسط الجذر في الرياضيات، وسط الجذر امبوسيبل يكون نيجاتيف، ستريكتومون نيجاتيف، ديما كيكون موجب بوزيتيف. صافي، يعني ان اكس اما كيكون موجب ستريكتومون بوزيتيف ولا ايكال ولا كيساوي صفر. يعني ان هاد اكس هادي خاصها تكون اما كبيره على صفر ولا كتساوي اكبر او يساوي صفر. صافي، يعني اكس الا عوضناها بناقص واحد امبوسيبل في الماط. صافي، امبوسيبل انك تلقى وسط الجذر سالب. داكشي علاش كنقولوا الدومين دو ديفينيسيون ديال هادي هو شكون؟ هو جميع الاعداد. يعني نقولوا حنا هي من صفر حتى لبلس لانفيني، يعني من صفر حتى لبلس لانفيني. هذا هو الدومين ديفينيسيون ديالها، من صفر حتى بلس لانفيني. يعني الا عوضنا هنا بناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة امبوسيبل، لان وسط الجذر ديما كيكون بوزيتيف. هذه هي الفكره ديال لا دومين، لو دومين دو ديفينيسيون. الوغ شي محاس هنا باش نمحيو هذا الشيء. الوغ دابا نشوفوا الشيما. هذه هي الشيما اللي كنعتمدوا عليها باش اننا نحسبوا واحد لي دومين دو ديفينيسيون. الوغ هنايا كما درنا في البارتي ديال الكالكولي لا ليميت، درنا الشيما ديال كالكولي لا ليميت، ورينا لي ميثود. هنايا غنشوفوا لوكا اللي عندنا 4 لوكا شي سامبل كنخدموهم في جميع الحالات. صافي، يعني عندنا 4 لوكا. لوكا الاولى وهي كيكون عندنا فونكسيون بولينوم. الا كانت عندنا فونكسيون بولينوم لا دومين ديفينيسيون اون ديريكتومون كيساوي ار. صافي، الا كانت عندنا فونكسيون راسيونيل لا دومين ديفينيسيون ديال هذا كنديرو كيو دو اكس كيخالف السطح، حيت قلنا ان لتحت امبوسيبل يكون سالب، امبوسيبل يكون كيساوي صفر. الوغ لو فونكسيون بالنسبه لي راسين، قلنا ان بي دو اكس خاصها تكون اكبر او يساوي زيرو، سي سامبل قلناها. الوغ الفونكسيون التاليه، ولا حيت كيكون عندنا الجذر، عندنا فونكسيون راسيونيل، ولكن التحت ديال الراسيونيل كيكون عندنا جذر، يعني ماشي فونكسيون راسيونيل، يعني عندنا بولينوم وهنا واحد الفونكسيون ديال واحد لي راسين لتحت. كيكون هاد لي راسين هذا، هاد الوسط ديال لي راسين كيكون ستريكتومون بوزيتيف، خاصنا نديرو ستريكتومون اكبر من الصفر. صافي، الوغ هادشي غنفهموه هنايا بشويه علينا بارتي بارتي. نقدر نديرو جوج فيديوهات في هاد الكور هذا. الوغ غنديرو هاد جوج اكزومبل في هاد الفيديو، ونعاودو هاد جوج اكزومبل في الفيديو الثاني ان شاء الله. الوغ اول حاجه فونكسيون بولينوم. الوغ فونكسيون بولينوم، نديرو التعريف ديال فونكسيون بولينوم. فونكسيون بولينوم اف دو اكس هي سي سامبل، هي اللي كتكتب على شكل ا ان اكس ان بلس ا ان موان 1 اكس ان موان 1 اكسيتيرا حتى ل ا واحد اكس بلس ا زيرو. هكا كتكتب لنا لو فونكسيون بولينوم. باش فهموها مزيان، لو فونكسيون بولينوم هي اللي ما كيكونش فيها الكسر وما كيكونش فيها الجذر. سي بيان، انا ندير شي اكزومبل باش تفهموا مزيان. يعني قلنا فونكسيون بولينوم هي اللي ما كيكونش فيها لي راسين وما كيكونش فيها الكسر، حيث ان وسط الغاسين خاصو يكون اكس. صافي، وفي تحت الكسر يكون اكس، يكون واحد الفاريابل تحت الكسر ولا هنا امبوسيبل. هذه كتسمى فونكسيون بولينوم. فونكسيون بولينوم هي اللي ما فيهاش هاد الجوج هادي. نديرو اكزومبل بحال هكا، اف دو اكس كتساوي 5 اكس او كاري زائد اكس زائد واحد. هذه فونكسيون بولينوم. علاش؟ لان ما فيهاش الكسر وما فيهاش الجذر. الا جينا لهنا ودرنا
مقسومه على اكس، هذه فونكسيون بولينوم. نو ماشي فونكسيون بولينوم، راه فيها اكس لتحت، يعني ماشي فونكسيون بولينوم. الوغ ولا جينا هنايا ودرنا بحال هكا جذر، هذه امبوسيبل ماشي فونكسيون بولينوم فيها جذر، يعني خاصها تكون فيها لا كسر لا جذر كتسمى فونكسيون بولينوم. بحال 3 اكس زائد 1، هذه فونكسيون بولينوم، يعني ما فيهاش الكسر وما فيهاش الجذر، راه سامبل فونكسيون بولينوم سهله. يعني الا لقيتي واحد فونكسيون بولينوم كتقول اون ديريكتومون لا دومين ديفينيسيون ديالها كيساوي ار، شي سامبل. الوغ بحال هكا عطيك البروف اف دو اكس كتساوي 5 اكس بلس 1، قال كالكولي لا دومين ديفينيسيون ديال هادي، كتقول له دي دو اف ايكال ار، صافي، لانها فونكسيون بولينوم سي سامبل. هاد الاولى ساهله. الوغ نشوفو الجوجه. الجوجه خصنا نعرفو شكون هي فونكسيون غاسيونيل. لو فونكسيون غاسيونيل ماشي هي المعنى ديالها بحال واحد كيعرف فونكسيون غاسيونيل صافي هي اللي فيها الكسر، لا. فونكسيون غاسيونيل هو اللي كيكون عندنا بولينوم الفوق والبولينوم التحت، يعني كتكتب على هاد الشكل، كتكتب على شكل بولينوم الفوق بي دو اكس، هذا بولينوم، وبولينوم التحت كيو دو اكس، صافي. بحال هكا اكزومبل 3 اكس زائد 1 مقسوم على 5 اكس زائد 2، هذه فونكسيون غاسيونيل. علاش؟ لان عندنا بولينوم سي بيان. تصور اننا جيت بولينوم الفوق بولينوم التحت، تصور انني جيت هنايا ودرت لك زائد جذر اكس زائد 1، هذه فونكسيون غاسيونيل؟ لا، لان تحت ماشي هذا تحت هذا ماشي ان بولينوم، لان فيه الجذر، خاصو يكون بولينوم على بولينوم كتسمى فونكسيون غاسيونيل. الوغ سي سامبل، احنا فهمنا فونكسيون غاسيونيل. الوغ دابا نشوفو كيفاش كنكوليو لا دومين دو ديفينيسيون ديالها، لو دومين ديفينيسيون. الوغ اف دو اكس عندنا اكزومبل كيساوي 5 اكس، نديرو شي اكزومبل ساهل على اكس ناقص 4 بحال هكا، صافي. الوغ نشوفو دي دو اف ديالها شحال كتساوي. لا دومين ديفينيسيون ديال هذا سي سامبل اكس ابارتونون ا ار، كنكتبو بحال هكا. هنا كنحطو لوكا ديالنا انت اكس ابارتونون ا ار، كندير واحد الفليش وكنديرو كيو دو اكس كيخالف الصفر. علاش؟ لان ديما لتحت امبوسيبل يكون بحال 1 على 0، ما كايناش في الماط، لتحت ما كيكونش كيساوي صفر في الرياضيات، امبوسيبل. يعني خاصنا نديرو هذا لتحت هذا شكون هو اكس موان 4 كيخالف لنا الصفر، سي سامبل. لو كنحلو المعادله ديالنا كنعاودوها اكس ابارتونون ار امبليك اكس كيخالف شحال، الا جبنا هاد 4 هنا كيساوي 4، يعني ان الدومين ديفينيسيون ديال هذا معرف كلشي الا 4، امبوسيبل يساوي 4. الا ساوينا هنا 4 صافي راه يعطينا الصفر لتحت، يعني خاصو يكون دي دو اف كيساوي لنا ار جميع المجالات، المجال عندنا موان لانفيني بلس لانفيني ناقص 4 صافي. بالنسبه هكا كيتكتب، ولكن بالنسبه للتأطير الا بغينا نديروه التأطير سي سامبل بحال هكا. راه هاد الكتابه هي الكتابه ينكتب، يعني كتكتب على شكل موان لانفيني 4، كنحلو 4 ما كينتميش، يعني خاصو يكون هكا اونيون هكا 4 بلس لانفيني، سي بيان. يعني حيت كيكون هاد القوس هذا ما منهجه ماشي مغلوق، حيت كيكون بحال هكا 4 كيكون القوس هكا، يعني هاد 4 اللي ما كينتميش، صافي. وإلا كانت هكا هاد القوس هكا جهتو، يعني 4 راه كينتمي، صافي. حنا 4 ما بغيناش ينتمي، يعني 4 ما كينتميش، يعني جميع الاعداد كينتميو الا 4، صافي، سي بيان. حنا درنا هاد ليكزومبل هذا. الوغ نشوفو واحد ليكزومبل اخر. شوف، باش انكم تفهموا مزيان لا دومين ديفينيسيون خاصكم تعرفوا دلتا، دوك الجداول ديال دلتا خاصكم تفهموه، فوقاش كتكون بلس لانفيني، فوقاش كتكون موان لانفيني، فوقاش كنحطوا موان بلس اشاره عكس اشاره الوغ صبر نشوفوا. ها هي انت شو معايا باش تفهموا مزيان. شو معايا دلتا فوقاش كنديروا دلتا، حيت كيكون عندنا الدرجه الثانيه، يعني اكس او كاري، حيت كيكون عندنا او كاري، صافي. لو دوغري ديال البولينوم كيكون ايكال 2، صافي. ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي، الله اكبر كيودي. الوغ نكملوا. الوغ دلتا شحال كتساوي؟ دلتا كتساوي بي اس 2 ناقص 4 ا سي، سي بيان. كنجبدوها طق لقينا هاد دلتا هادي سالبه. الا لقيناها سالبه يعني ان الجدول ديالنا شي سامبل، يعني ان الجدول ديالنا سين دو ا، يعني اشاره ا، صافي. الا كانت هاد ا، شكون هي ا؟ هي هادي اللي عندنا. الا كانت ا موجبه
يعني الاشاره ديال هنا كتكون موجبه. كانت سالبه كتكون الاشاره ديال هذا سالبه. غنفهموا هذا الشيء دابا شويه في واحد ليكزومبل. الوغ سي دلتا كتساوي لنا زيرو، حسبنا دلتا باستثناء ناقص 4، يعني عندها حل واحد. حل واحد هو ناقص بي على جوج ا. حل واحد هو هذا، كنديروها كنحل. هادشي راه ساهل، هادشي راه قريتوه. كنديرو سين دو ا وهنا سين دو ا، هنا كيكون عندنا حل واحد. الوغ هنايا بالنسبه لدلتا الا كانت موجبه، الا كانت دلتا موجبه هنايا دلتا موجبه، يعني انه عندها جوج حلول، هو ناقص بي ناقص جذر دلتا جوج ا، وهنا كتبدل الاشاره ديالها هنايا. الو عندنا هنايا هذا هو جدول كيكون عندنا جوج حلول، هنا اشاره ا اشاره ا والوسط عكس اشاره ا. غنديرو هاد ليكزومبل دابا. الوغ هنايا الا كانت عندنا ا اكس بلس بي، سي سامبل ا اكس بلس بي كتكون عندنا اشاره ا وهنا عكس اشاره ا، وهنا الحل ديالها هو الا جبتي بي هنايا كيولي ناقص بي وتقسم هي ناقص بي على ا. هادشي راه اللي شوفوا هادي خاصكم تكونوا حافظينها ضابطينها، نتمنى انا بانت لكم. الوغ نديرو دابا ليكزومبل ديالنا. نديرو ليكزومبل ديالنا وهو اف دو اكس كيساوي لنا اكس ناقص 6 على اكس او كاري ناقص 5 اكس زائد 6. الوغ باش نحسبو دلتا اشنو قلنا الدومين ديفينيسيون هذا خاصو يخالف الصفر، يعني دي دو اف كيساوي لنا x appartenant à R appartient à R alors x au carré ناقص 5 x زائد 6 خاصو يخالف الصفر. الوغ باش نجبدو فوقاش هاد الواحد كتساوي صفر خاصنا نديرو دلتا. الوغ دلتا اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي او كاري ناقص 4 ا سي. اول حاجه كنحطو ا شحال كتساوي، بي شحال كتساوي، سي شحال كتساوي باش ما نغلطوش. ا عندنا كتساوي لنا هنا شحال كتساوي لنا اكس واش نضربها في واحد، ها هي ا راه مضروبه في اكس واحد. بي وكنهزو هذا كامل ناقص 5 سي وهو بلس 6. سي بيان. الوغ راح نحطو المعادله ديالنا بي او كاري هي ناقص 5 او كاري ناقص 4 في ا هي واحد في سي شحال هي 6. الوغ شحال كيساوي لنا 5 او كاري ناقص هي 25 ناقص 4 في 1 4 في هذا 24 كتساوي لنا واحد. يعني دلتا مالها دلتا اي موجبه. اذا كانت موجبه يعني عندها جوج حلول، الحل الاول اكس 1 والحل الجوج اكس 2. الحل الاول كيساوي ناقص بي زائد جذر دلتا، نديرو حنا ناقص جذر دلتا على جوج ا، والحل الثاني كيساوي ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج ا. سي بيان. الوغ ناقص بي شحال هو؟ عندنا بي كيساوي ناقص 5، ناقص 5 مع الناقص تولي 5 ناقص جذر دلتا شحال لقيناها واحد على جوج في واحد هي جوج في واحد هي جوج، يعني 5 ناقص هذا هي 4 على جوج كتساوي لنا 2. نفس الحاجة بالنسبة هذا عطينا 5 هنا زائد 1 على جوج، 5 زائد هي 6 على جوج هي 3، يعني عنده جوج حلول. يعني دي دو اف هنايا الوغ نمحيو هادشي كتبنا. الوغ عندنا جوج حلول، يعني إلا كانت اكس كتساوي لنا جوج ولا اكس كتساوي لنا 3، هذا كيعني ان هاد المعادله تساوي لنا صفر. هذا كيعني ان هاد المعادله هذه هاد الدومين ديفينيسيون انه كيساوي ار جميع الاعداد الا جوج اعداد هما جوج وثلاثه. علاش؟ لان الا عوضنا هاد جوج اعداد هنايا هاد عطيونا صفر، وقلنا ان لتحت امبوسيبل يساوي صفر. صافي، الا عوضتي هنا بجوج غتعطيك صفر، الا عوضتي اكس بثلاثه غتعطيك صفر، عوضتي باي رقم كيخالف جوج وثلاثه امبوسيبل تلقى صفر لتحت. صافي. الوغ يعني دي دو اف اون ديريكتوم نحطوها حنايا دي دو اف اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا ار ناقص وجوج اعداد شكون هما جوج وثلاثه. شي سامبل. الوغ نقدروا نكتبوها بشكل المجالات. يقدر يقول لك البروف لا كتبها لي بشكل المجال باش نفهمك واش فاهم المجالات ولا لا. الوغ انتير صافي. الوغ دي دو اف نقدروا نكتبوها على هذا الشكل هذا دي دو اف موان لانفيني. اشنو نديرو؟ جوج يونيون شحال من واحد كيدير 3 هنا. لا اذا درتي جوج وثلاثه راه ما بين العدد جوج وثلاثه حتى هو ما كينتميش. شكون اللي ما بين جوج وثلاثه؟ هو واحد. الا عطيتي واحد هنا يعطيك صفر، ما يعطيك صفر، يعني هاد ثلاثه ما خاصهاش تكون. فهمتي؟ خاصها تكون جوج، يعني راه جوج اللي ما كينتميش. وعاد كدير ثلاثه وتزيد وحده اخرى، يعني حتى ثلاثه ما كتنتميش، عاد دير بلوس لانفي. صافي. شحال من الخطا كيديروا هنا، كيديك جوج ثلاثه بلوس لانفي وخرج ناشط راني خدت ليكزام مزيان. لا، راه الا درتي جوج ثلاثه راه حتى ما بين جوج وثلاثه حتى هما ما كينتميوش، يعني واحد ما كينتميش عاوتاني بواحد هنا امبوسيبل تعطيك صفر لتحت هنايا. صافي.
يعني هنايا خاصك دير هنايا جوج، يعني جوج ما كينتميش وثلاثه ما كينتميش، بلوس لانفيني موان لانفيني. سي سامبل. هاد الكتابه هي هاد الكتابه. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي سي سامبل، بارتي سهله. الحصه الجايه غنشوفوا هاد جوج اكزومبل. هنا راه كاين الحالات، الا كانت عطاتك ديال طا كتساوي صفر، ديال طا اكسيتيرا صافي. ركز معايا. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.